قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى قد أفلح قد أفلح قد أفلح من تزكى من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وذكر اسم ربه فصلى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا यहाँ पर हमजा साकिन आ रहा है, बल तो झटका देना है, झटका देंगे। बल तु'थिरूनल हयातद दुनिया बल तु'थिरूनल हयातद दुनिया वल आखिरतु खैरुन वअबक़ा والآخرة خير وأبقى والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى لفي الصحف الصحف الأولى لفي الصحف في الصحف لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى